قرص للبرغش، وهيدا قرص تاني للبرغش، وهيدا قرص تالت للبرغش، وهيدا قرص تقليدي قديم، وهيدا سبراي للبرغش، وهيدا سبراي تاني، وهيدا سبراي تالت. أو يلا يا ليندا. وهلا بعد بده يجي علي برغش ويعمل لي ويمص لي دمي، فشر. يا الله، من بعد كل اللي عملته اجى البرغش. يلا وز وز. قدم سلاحك، هيا إلى المص. انتو مين؟ نحن المعترين، نحن اللي حقوقنا مسلوبين، نحن اللي البرغشات عم يضاربونا ويمصوا دماتكن ويحرمونا، نحن المساكين جايينكن طالبين المعونة يا محسنين، نحن سنيورات البلد والطوايف والأحزاب والدين. إيه فينا نمص شوية؟ بدك تمص مص، بس بين اللي مصيتوه كل هالسنين وبين اللي مصوه البرغشات، بظن انه اللي بده يمص مش رح يطلع له الا.